خوتي السلام عليكم. المهم معكم محمد إرمانو. المهم هادي هي playa ديالنا، بحق باقا playa د رميلة الليل. هادي هنايا مارينا، هي فين هي؟ ها هي مارينا. المهم خوكم جاي يضرب واحد الجارية، شنو كتعرفوا. غنطلع في هاد الشارع نيشان، غنطلع حتى ديك راس الجبل راه هو فين هو. المهم ديك الساعة نبين لكم معنا الطريق. يلا خوتي خليكم دابا. فيها الدراري. خدمة عرضت الوالد، واش فهمتوني الدراري؟ هادشي ما كاين. المهم l'entraînement وتهلاو في الوالدين ديالكم، فهمتوني اخوتي؟ تهلاو في الوالدين ديالكم، تهلاو تما، تهلاو في الوالدين ديالكم. انا واحد الانسان كنت المهم كان عقلي طايش، دابا عاد الحمد لله كنحمد الله وكنشكروه ملي رجع هاد الانسان، ملي رجع عقلي ورجعت الجسد ديالي مزيان وحتى الطاقة ايجابية وكلشي مزيان. باقي نديكم معايا اخوتي تشوفوا منظر واعر. ها انتم اخوتي شوفوا لا منظر. المهم باقي نديكم معايا، نطلعكم معايا للرميلات. هانتوما كتشوفوا عندنا واحد المنظر هنايا الغديره، منظر واعر. راه واحد فكرنا نزوم عينيه، راه واش الشلال هود من العين. هانتوما كتشوفوا راه واحد فكرون وحده، ها هو هذا كنا كنعومو فيها في الصغر ديالنا. دابا راه صافية، دابا كنا نعومو فيها دابا، ولكن انا ما جايبش معايا شورت العوم، فهمتي؟ كان يمكن لي نمشي سانطو، ولكن c'est dommage. هانتوما الدنيا غزالة. هما خوتي حنا قربنا الرميلات، الناس فين كتصاد. حنا قربنا الرميلات اخوتي، حنا قربنا. حنا قربنا خوتي الرميلات. هادي الرميلات د ازايله، اللي ما كيعرفهاش هادي الرميلات ديال ازايله، يمكنش هي كاملة معروفة. الرميلات ما كاينش اللي ما كيعرفهاش. هادي الرميلات ازايله خوتي. ها انتم، واحد جوج ثلاثة. تبارك الله كدا. تبارك الله عامرة، شو لو ما ندرتو باركو كيصايد باطل وهذاك. ما يجي ثاني. الناس كتعدد التوابل ديالها. غنقرب شوية لتحت اخوتي، انا نصور لكم بارتي اخوتي من هنايا كتبان مزيونه من هنا. واحد الكواط كيرعرع لتحت، شوف انما رميلات غزاله. هاد العام واقيلا ما عطاوهمش التوابل، هاد العام ما كاينش التوابل، هاد العام ما كاينش برارك، اش فهمتي؟ قليل غير الناس اللي contrabando هذا parasoles والسلام، فهمت؟ ما خوتي شو لا منظر، شوف انا ود نوريكم واحد العوينة خارجه من الحجر ساعات كنشربوا فيها. هيا نساحت، هيا هنا انا نعاود نوريكم. الله يرحم لك الوالد. ما حنا ولنا الرميلات اخوتي، الرميلات كيف عندنا. اخوتي ها انتم تشوفوا الدنيا كيفاش عامله الرميلات، كيفاش عامله اخوتي. باش نفهم واحد الحاجة اخوتي، انا كنت كنعيش هاد التجربة هادي، واش فهمت؟ حتى انا بيدي كنت كنجي للبحر وكنت كنجي معايا الشيشة وكذا، فهمت؟ الحق ما كتحسش بالخارجه، ما كتحسش بها نهائيا، كتبقى مبغل بلاصتك جالس وشابط الشيشة في يدك وكذا وكتشيش، واش فهمتي؟ ما كتحسش بالحياة نهائيا، واش فهمتيني؟ يعني خصك تجلس، خصك تمشي تبحر كذا، تستغل الطاجين، تشوايه، ترمل، فهمت؟ دان الصلصال كذا، تعمل بزاف د الحوايج، واش فهمت؟ اذا ما كتحسش بالحلاوه وكتجيب شيشة وكذا وكتجيب معاك الشراب وكتجيب معاك بزاف د الحوايج، هادي ماشي حياة اصاحبي، هادي والله ما حياة. حياتي هي جي شحال غنقول لك، حس بالحلاوه ديال التبحير اللي ما جيتينا تبحر بها، فهمت؟ هادشي ما كاين اخوتي، نخليكم دابا. منين كنجيبو الصنصان؟ هنا طالع ديك العايل كنجيبو الصنصان، نزلنا ديك. هانتوما الدنيا واعرة. خوتي جبنا طالعين بحالنا دابا، باش نصوركم هاد الميدان هذا، جبنا طالعين بحالنا دابا، هادشي ما كاين. المهم ديك الساعة ملي نطلعو شوفو كنصور لكم شوية. المهم اخوتي جبنا طالعين بحالنا، عييت. المهم صوركم هاد الميدان هذا، مادام يمكن له يدخل بحال الحديد ديالو هنايا، راه الحديد فين باركي الشاه. عييت اخوتي، مبقيتش كنقدر نهضر، راه الحديد فين باركي. يلا اخوتي السلام عليكم. ما اخوتي احنا وصلنا كافة الحمام، كافة الحمام فين هو؟ هذا هو كافة الحمام، وهذا ما نقدرش نزيد نخاطر براسي اخوتي، هنا هو تحت. المهم كافة الحمام حيت العلو، كافة الحمام. المهم كتزيد في حالك دين اما النادين. شوفوا اخوتي على منظر كيفاش هو هاد الماء، هاد الماء هو من الفوق يا خوتي، هو من واحد العين، حتى هاد العين كنشربو منها حدا ديك البلاصة البحره اللي وريتكم، كنقولوا لها حنايا الغديره، حدا ديك البلاصة هاديك، فهمت اخوتي؟ حدا ديك البلاصة هاديك كاينه تما، كاينه الغديره، فهمتي؟ كاينه واحد العين حتى هي كنشربو منها، فهمت اخوتي؟ كنشربو منها وكذا. نديكم ليلة، يلا نديكم ليلة اخوتي، يا ريت تكونوا معايا نديكم. هذه هي اللي قلت لكم، هي هذه العوينة اللي كنشربو منها اخوتي، هي هذه كيشرب منها كلشي، ماشي هي انا، فهمتي؟ كيشرب منها اي واحد. هاد العوينة هادي مزيانه حتى نكلاوي. صافي قطع.